Hi رباح. Hi. كيفك؟ منيح، انت حالك؟ كيف نهار ski؟ تمام. صار لك قد ايه بتعمل ski؟ لا، من 20 سنة. أنا كنت مع أمي، كان عمري 5 سنين، 6 سنين، وهي طلعتني بالألبيس. هي علمتك كيف تعمل ski؟ كل شيء. كل شيء. ومع moniteur صلح لي كل اشياء، علمني مشان كيف نعمل انا flexion avant de derrière، كيف طوق اجرين بالعلبوط. أنا كنت بالعل أمريكا إيداهو، وكمان شاركت بالعل على بطولة، بهي بطولة طلعت أول. أنا أخذت ميدالية ذهبية 2، 66 دولة تحبشتون. كمان بال cycling بالعل فايدة طلعت أول، وبعدين سفروني على أبو ظبي بطولة cycling طلعت أول، وأخذت أنا الميدالية الذهبية. كمان roller skating طلعت أول بلاد سوريا. ربحت بال ski وبال cycling وبال roller Special Olympics؟ إيه نعم، كرموني كمان من على قصر بعبدا 2003. مين كرمك؟ مرت رئيس، وكمان بالدبلن طلعت أول هونيك وأخذت ميدالية ذهبية. وكمان في عندي كمان بالعالم سباحة طالع أول، أخذت ميدالية ذهبية. وثب طويل طالع سويت 9 أمتار، أخذت ميدالية ذهبية. أنا champion.